السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نحكيو على لا لوفير دو بيير أو بما تسمى خميرة البيرة أو خميرة الشعير. باش نحكيو على المنافع متاعها وعلى المضار متاعها، كيفاش نجمو نستعملوها كوم ان ماسك دو بوتي اي دو سانتي. أول حاجة لازمنا نعرفو أن الخميرة تاع البيرة تحتوي على مجموعة من الفيتامين بي، وتحتوي على أحماض مثل الجليسيرين مثل البروتين، ومعادن مثل الكالسيوم والنحاس، وكمية كبيرة من الصوديوم، فهي مضادة للأكسدة وتحتوي على كمية كبيرة من الحديد. La levure de bière est un complément alimentaire، فهي متمم غذائي وليست بغذاء. نستعملوا الخميرة متاع البيرة باش نوفروا بها العناصر اللي نقصها بدنا وليست كغذاء أساسي. هذه بالنسبة للمنافع متاع لا لوفير دو بيير. توا كيفاش نستعملوها كوم دي ماسك. بوغ لي ماسك دو بوتي هي ياسر نافعة ومجربة وعندها العديد من المنافع بالنسبة للبشرة متاعنا. هي تنجم تسمن لنا أي منطقة في البدن متاعنا، سواء كان وجهنا أو الأرداف أو الثدي أو أي منطقة في البدن. كيفاش نستعملوها؟ نشدو كعبات من لا لوفير دو بيير اللي هي سو فورم دو كومبريمي، وفما الموجودة سو فورم دي سيلو. الموجودة عندي لهنا اللي هي سو فورم دو كومبريمي. فوالا نشدو ندشوها هكا شوية بالمهراس لين تولي رطبة اون بودر، وبعد نضيفو عليها شوي مورد، نخلوها هكاكا شوية لين تتنفخ مع بعضهم حكاية 5 مينوت، ومن بعد نحطوها في اي منطقة من الوجه متاعنا، فهي تسمن بإذن الله اي منطقة موجودة في البدن. هذا بالنسبة للتسمين. بالنسبة للطبيخ توا كيفاش نجم نبيضوا وجوهنا بلا لوفير دو بيير. كيف نشدو كعبة لوفير دو بيير، نطحنوهم بالكدا لين تحصلوا على ان بودر، ونخلطوها بالحليب كامل الدسم لي انتي كريمي، نخلوها 5 مينوت تتنفخ بالكدا لين تولي سو فورم دو كريم، اي بوي نعملوها كوم ماسك على وجه، نخلوها 30 مينوت وبعد نغسلو. اون رينوفيل لابليكاسيون 2 فوا بار سيمين، تبيض الوجه بإذن الله. وبالنسبة باش نحو بها لي غيد في الوجه، يعني نحو بها التجاعيد والتري متاع الوجوه متاعنا، انتي غيد اي انتي فاتيك. كيفاش نستعملوها؟ كوم دابيتود ناخذو الحبات متاع اللوفير دو بيغ متاعنا، نطحنوهم بالكدا لين نتحصلوا على بودر، ومن بعد نخلطوهم بشويه جليسيرين وشويه ماء ورد. الماء ورد هو باش يعاوننا على ينحينا لي غيد، وبالنسبه للجليسيرين هو ان اليمون يدغاتون، معناها يلفا يدغاتي نوتر بو باش يرطبلنا البون متاعنا، يخليها ديما لينه. وكذلك سامحوني انوتر ماسك باش يبيض الوجه، كيف البودره نتاع لوفير دو بيير، ونزيدوها القرص، نخلوها كوم دابيتود 5 مينوت بوغ اجير، ومن بعد نحطوها على الوجه نتاعنا بوندون 30 مينوت. باهي، وهذا بالنسبه للبوتي. وبالنسبه للشعر نتاعنا زاده كيف الشعر نتاعنا نشدو نطحنوا كعبات من لوفير دو بيير، ونضيفوا لهم اصفر نتاع عظمه، ونضيفوا لهم ويل داموند زيت اللوز، نخلطوهم مع بعضهم ونستعملوهم كوم ماسك، يرطب لنا شعوراتنا بالكدا ويساعدنا على نمو شعر فيسا. il agit sur la croissance des cheveux اللي شعراتهم ما تطويلش فيسا. il est très efficace ou je dis ça c'est par expérience. d'accord. et concernant maintenant les gens اللي يحبوا يسمنوا، يقولوا اسكو لا لوفير دو بيير هي سي فري تسمن والا لا؟ هي راهي ما تنفخش ما تسمنش، معناها باغ غونفلومون، مي هي تعطيك لونفي للماكله، معناها تحلك الشهيه. دونك كيفاش طريقه الاستعمال نتاعها؟ ابري شاك روبا تاكل كعبتين من لوفير دو بيير، معناها في وجبه الصباح
دوب ما تكمل وجبة الصباح تاخذ كعبتين من لوفيغ دو بيير، بعد الفطور نص نهار تاخذ كعبتين من لوفيغ دو بيير، وفي الليل تاخذ كعبتين بعد الفطور زاده بعد العشاء من لوفيغ دو بيير، وكان كليت العشية وسي تعاود تاخذ كعبتين من لوفيغ دو بيير، معناها ابخي شاك روبا تاخذ كعبتين، وهي راهي ماهيش مضرة، الكونسوماسيون نتاعها حتى توصل لستة ولا 8 كومبريمي بار جور ما تضرش بقدرة ربي لاباس. هذوما كونسيرنون لي ماسك. وبالله جنسيست سور معناها اللي ياكل لوفيغ دو بيير ما يكفيش انها باش تحلها الشهية نتاعها، وما يكفيش انها باش تعاونه في اللي ماسك هذوكم ناتوريل في ميزون، ما هي كذلك تزيد تطول الشعر وتطول الظوافر وتنور الوجه، تعطيه اشراقه وتنحي التعب والارهاق وتاخر في ظهور التجاعيد. دكا وعندها برشا منافع اخرين ياسر هبال. بالنسبه المضار نتاع لوفيغ دو بيير توا وشكون هم العباد اللي ما ينجموش ياخذوا لوفيغ دو بيير؟ العباد اللي ما يلزمهمش ياكلوا لوفيغ دو بيير هي المراه الانسانت، لا فام انسانت، المراه الحامل والمراه المرضعه كذلك، واللي عندها حساسيه من الخمائر، وكذلك اللي عنده الغازات في الامعاء والا عنده القرح في الامعاء، واللي عندهم السكر على خاطر هي تحتوي على كميه كبيره من السكر، واللي عندهم كذلك ضغط الدم لانها تحتوي على كميه كبيره من الصوديوم. دكار هي على قد ما عندها قيمه غذائيه عاليه على قد ما عندها بعض الكونتر انديكاسيون. Alors il faut éviter pour les gens que je viens d'expliquer. Alors لوفيغ دو بيير ياسر معروفة، ياسر حلوة وناتوريل 100%، مستخرجة من خمائر طبيعية حية اكتيف، وتعاوننا باش تعوضنا بلوتو نقص التغذية الموجود في بدننا. Donc j'espère que vous aussi la levure de bière personnellement je la consomme régulièrement. Et ben moi je ديما معناها نستعملها بيريود ونقص رتح بدني شويه وبعد نرجع، خاطر اي برودوي ما لازمكم باش تواصلوا وتستعملوها افي، يلزم ترتحوا شويه وبعد ترجعوا. اي عندكم اي كومنتير، اي استفسار، اي سؤال، اي تعليق، merci de laisser vos commentaires au bas de vidéo et merci de s'abonner et de mettre un petit j'aime. Merci pour votre attention. Bye bye.